يلا بقاف يطلع الرزق منه مثل ما يطلع في السما النور لمباج، ويلا برزق ما لحد فيه منه ينسي المحتاج وش كان محتاج، ويلا بمحتاج اللي يسد عنه يذكر مواقفنا بدعوها وهو حاج. الليل موحش والعرب مستكنه، واللي يبى درب معينة اسراج، لله فرض وللنبيين سنة، وللطيب درب وللرياجيل منهاج. كنت احسب ان الناس للناس جنة، وثر القلوب لبعضها صاليه الصاج، ووجهي اللي ما لقى من يحنه من منة العالم ومن بعض الحراج. يا صاحبي لك صاحب خاب ظنه، اثر المثاليات تمثيل واخراج، اللي بنى الابراج وده وكنه يصير معلم في البلد مثل الابراج. لو كان يلبس تاج لا يحسب انه محمد السادس ولو يلبس التاج، حنا نعرف الطيب ونعرف انه هراج بن 99 هراج، حنا نعرف اللي تجي فيه منه لو كان عدل العرب مثل الدجاج.